السلام عليكم زبائننا، شلونكم؟ ان شاء الله بخير حبايب. كريشه الخامة الثقيلة مشجر، هذا نزلت عندي بيه 19 قالب، كل قالب 4 الوان. عوف هذا ابويا، افتح لي لون ثاني. يلا ابني، هذا كانت القطعة مالته 8000 دينار، سويت لكم عليه عرض، جانا خصم من الشركة، فاحنا الخصم لازم انتم تستفادون من عنده. القطعة صارت 5000 دينار بلاش، فخر من يمه حبايب. اللون اللي تريدوه خذ له screen ودز لي اياه على الواتساب، يا اما تشرفونا. عنواننا بغداد غزاليه، شارع البداله، مقابل طرشه ابو اسف. شوف لي هذا النمري مالته، حجي الوان قافله من الاخير. ابو العين، الدقة الناعمة هاي التلوينه مالتها، الوان كلها كاملة، نقشات ومفوله، اكو نقشات فيهن مظلومة بالتصوير. حياتي باوع، شوف لي الفراشة والنزاكه مالتها. هذا قالب طاش. اجيك هنا اتحدى واحد يقول له هذا القالب ما شايفه، هذا تكرر بكل الخامايات، شكو شي مشجر نزل به هذا القالب. عندك هذا الورد تحفة فنية، هذا فستان نفنوف، قميص، شنو اللي ببالك يتفصل ويشتغل. ابو العين نزلنا كل الطرحات المتوفرة، شكو شي موجود ابو العين نزلناه. عندك هاي الفراشة، تعال سيف يمي ابويا، تعال يمي، وخر لذني بس اعرض الالوان اللي ورا. عندك هذا البقري، دقيقة ابويا، النمري. عندك هاي العين، هذا اللون، هاي التكملة مالته. عندك ابو الفراشة زائد هذا ابو الطوبه. عنواننا بغداد غزاليه، شارع البداله، مقابل طرش ابو اسو. سعر القطعة 5000 دينار، توصيل كل العراق كل المحافظات 5000. تدللون تمرون امر.